بصوا احنا هنعمل ايه؟ جرية الحصان ونشوف مين اللي هيقلدها صاحب هو الكسبان. اتفقنا؟ هعملها الاول بالراحه اهو. ها مين؟ يلا قولي كده. اشتغلوا كده والشيخ علي هيصور. يلا ها صور يا شيخ علي شوف مين اللي جابها صح. استنى لا انا لسه ما عملتش. مالناش دعوه. اعمل شوف كده ياسين. ياسين مش عارف ولا فوق مفيش حد عارف. انا تاني شيخ علي. بص اهو هعيدها تاني اهو. هعيدها تاني. بص اهو هقولها بالراحه كده يا شيخ. اهو ايوه يا شيخ. اهو. ها مين عارف؟ انا يا شيخ. اعمل كده. طب يلا الاول. ها دي واحده بتلطم. ها مالك؟ دوري. اوعى طيب. ها لا ها يلا يا ياسين. يلا يا ياسين. طب يلا يا يونس. ها ارجع ورا ارجع ورا. ارجع. يلا يا ياسين. ها علي ياسين. ها مفيش حد عارف. خلاص يا علي. خلاص يا علي.